كله هذا دكان حقي انت؟ ايوه انا ان شاء ايوه الله. ما شاء الله كويس. انت هندي؟ انا بنغالي. إيه بنغالي 100 بنغالي 100 كله بنغالي 100. هذا وشو؟ هذا بامية. هذا بامية. إيه. ايوه انا هندي. هذا دروش بندي. ايوه هذا كله كم 5 ريال. 5 ريال. ايوه كله كويس كله موجود. هذا اقراط طماط. ايوه هذا وشو؟ هذا تمر. تمر. ايوه هذا كله كم؟ هذا 5 ريال. ممكن 2 كيلو صح؟ كيلو ونص. 1 كيلو ونص. ايوه كله 5 ريال يعني هندي 100 ريال. 100. ايوه رخيص كله رخيص. ايوه هذا شو؟ نايس دي. نايس. هذا نايس دي. هذا 100%. هذا كله كم؟ 5 ريال. 5 ريال رخيص كله رخيص ما في مشكلة ما في غالي صح؟ وشو هذا؟ شوف هذا زها